أهلا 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 بيكم، وكل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم. نرجع نكمل تاني في أصوات مصر وقراءة ورش، وليه بيترنم بيها المصريين. احنا في الحلقة اللي فاتت إذا فاكرين وهفكركم كنا بنتكلم ورش عن نافع، وعرفنا إزاي ورش هو سر الرقة والجمال في التلاوة المصرية. النهاردة بقى السؤال اللي بيطرح نفسه، ليه المصريين بالذات بيترنموا بورش؟ ايه السر ورا هذا العشق؟ ليه ورش؟ طيب ازاي بقى اصبح هو صوت القرآن في مصر؟ ندور مع بعض على الإجابة. حكاية ورش في مصر حكاية طويلة وجذورها عميقة في التاريخ، زي ما قلنا في الحلقة اللي فاتت. ورش التلميذ المصري النبيه اللي خد قراءة الإمام نافع في المدينة المنورة ورجع بيها على مصر، ومن ساعتها وقراءة ورش بتنتشر في كل مكان في مصر زي النور. مين اللي نشر ورش في مصر؟ علماء الأزهر الشريف طبعا. الأزهر منارة العلم والدين في مصر والعالم الإسلامي كله. علماء الأزهر اهتموا بقراءة ورش جدا، ودرسوها وعلموها للناس في الكتاتيب والمساجد والمعاهد. وبفضل الأزهر الشريف ورش أصبح هو القراءة المصرية في مصر لمئات السنين. طيب ليه المصريين ارتبطوا بورش للدرجة دي؟ ليه اختاروا ورش بالذات من بين كل طرق القراءة التانية؟ السر في حاجة بسيطة، ورش شبه المصريين. ازاي يعني؟ أقولك، المصريين طول عمرهم أهل الذوق، الفن، الرقة، الجمال. قراءة ورش فيها نفس الرقة والجمال ده، صوتها ناعم سلس مريح للأذان، تحس إنها بتنزل على القلب زي البلسم. وده بالظبط اللي المصريين بيدوروا عليه في القرآن الكريم، الروحانية، الخشوع والجمال اللي بيريح الروح ويطمن القلب. كمان قراءة ورش بتساعد على الخشوع والتدبر في معاني القرآن. لما الصوت بيكون ناعم وسلس، المستمع بيركز أكتر في المعنى والكلمات، وده بيخلي القرآن يدخل القلب أسرع ويأثر في الروح أعمق. والمصريين أهل تدين بطبعهم. المصريين يحبون الله، بيدوروا دايما على الحاجة اللي بتقربهم من ربنا وتزود إيمانهم. ورش بتعمل كده بالظبط. مين أشهر القراء المصريين اللي قرأوا بورش؟ أقولك، قامات عظيمة زي الشيخ محمد رفعت، الشيخ علي محمود، والشيخ عبد الباسط عبد الصمد، والشيخ مصطفى اسماعيل، والشيخ الحصري، وغيرهم طبعا كتير. كل دول كانوا بيقروا بورش ووصلوا للعالمية بصوت القرآن المصري الجميل. ورش مش مجرد قراءة يا جماعة، ده جزء من الهوية المصرية، أو أقدر أقولك ترجمة واضحة للهوية المصرية، ترجمة لتراث عريق، لإرث حضاري عظيم من الذوق والجمال والأخلاق. ده صوت القرآن اللي بنحبه، بنترنم بيه ليل ونهار. ورش هو سر الرقة والجمال في التلاوة المصرية اللي خلت كل المسلمين يترنموا بيها ويعشقوها. في الحلقات الجاية من أصوات مصر هاخدكم في رحلة هنتعرف على مجموعة كبيرة جدا من قامات التلاوة اللي قرأوا بورش ووصلوا بصوت مصر العالمية. استنونا، ونصيحة، ما تفوتوش حلقة.